السلام عليكم، نهار جديد او vlog جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان، كلشي مليح؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ال vlog اليوم spécial من مدينة اللي خيدو، الجمعية ديالو اللي هي جمعية الاخلاص، دايرين واحد الفطور جماعي. اي واحد بغى يجي يفطر الف مرحبا. الفطور ان شاء الله غادي يكون هنايا جد جد ممتع ان شاء الله. انا صراحة اول مرة غادي نحضر يعني في شي مجمع بحال هكايا. كنتمنى انه ان شاء الله يكون كلشي بخير وعلى خير، وكنتمنى انه يجيو بزاف ديال الناس، وان شاء الله يكون المجمع يعني مجمع خير ان شاء الله. اول حاجة غادي نديروها من طبيعة الحال هي غادي نقدم لكم المسجد. من طبيعة الحال دايرين واحد الجلسة خاصة على برا. واحد الحاجة مهمة قالها الامام هو انه غادي يجيو بزاف ديال الناس برانيين، يعني غادي يحضروا في هذا الفطور ان شاء الله. هاد التفاصيل كلها غادي نتعرفوا عليها ان شاء الله في هذا ال vlog. اول حاجة غادي نديروها غادي نمشيو للمسجد ونوريكم الاجواء كيفاش دايرة خارج المسجد، شي حاجة اللي هي top. غادي نقربكم من الاجواء. دابا نيت شنو دايرين هنايا برا ديال الجامع؟ دايرين واحد الطبالي مزوقينهم من طبيعة الحال. كاينين الناس اللي مختصين في هذا المجال هذا، اللي هما les traiteurs، هما اللي عندهم هاد الطبالي، هما اللي عندهم هاد الكراسة، جابوهم كي كتشوفوا. هادو هما الطبالي اللي غادي يجلسوا فيهم المغاربة، وغادي يجلسوا فيهم الناس من جنسيات وحدين اخرين. الكمية ديال الناس اللي غادي تجي لهنايا راها كثيرة، ولكن كما غادي نقولوا النص ديال الناس غادي يجلسوا لداخل في الجامع، غادي ياكلوا من طبيعة الحال، غادي يكون داكشي منظم، والنص الاخر غادي يجلس هنايا. من طبيعة الحال الناس اللي غادي يجلسوا هنايا من بينهم الضياف اللي غادي يجيو اليوم هنايا للمسجد. عجبني واحد ال détail دايرينو هنايا، الوليدات الصغار اش كيديروا؟ كياخذوا هاد القريعات هادو. غادي نحاول نجلس نوريكم، غادي تشوفوا هاد القريعات هادو normalement هادو شارينهم من الدي، كيزولوا لهم التيكيتا ديالهم وتيديروا لهم هاد التيكيتا هادي اللي مكتوبة فيها فيليث رمضان. هادشي دايرينو الوليدات الصغار اللي راهم حاضرين هنايا. هنا في واحد البليصه دايرين دي جي، هاد السيد هذا هو اللي مكلف ان شاء الله، هما اللي غادي يطلقوا القران ان شاء الله في هاد الامسيه هادي. المهم كلشي واجد، الطبالي واجدين، من طبيعة الحال الماكلة واجدة، الناس حاضره، الدراري الصغار، كلشي كاين. فكنتمنوا من الله سبحانه وتعالى نوصلوا ان شاء الله لصلاة المغرب، نصليو، ومن طبيعة الحال ونشوفوا الحضور ونشوفوا شحال ديال الناس غادي تكون هنايا ان شاء الله في هذه الامسيه. عاد دابا واحد جوج دراري كاينين هنايا، انا دخلت فيهم بقيت كنقول شنو هي الخدمة ديالهم. واحد السيد هو اللي شرح لي بالضبط شنو هي الخدمة ديالهم، وهذا السيد هو هذا. السلام عليكم، عيد مبارك سعيد، عواشركم مبروكه. هاد الناس هادو هما اللي كيعطيوك مثلا، تيسهلوا للناس اللي تيتموا جايين مثلا نزل في الطوموبيل ما عرفش الميسه ديالو فين غادي يجلس. هاد الناس هادو تيمكن لهم يوصلوه حتى للبلاصه ديالو فين غادي يكون جالس، ولا عنده réservation فين غادي يكون. غادي نوريكم المسجد ديال التوبة اللي كاين في مدينة اللي خيدو كيفاش داير. هذا واحد من بين افضل المساجد. انا بالنسبة ليا غادي ندخل غادي نوريكم، يعني كاين واحد النظام زوين كاين في مدينة اللي خيدو، وبالضبط في هذا المسجد هذا. اول حاجة غادي تلقاوها هذه هي الدخلة من طبيعة الحال. وواحد الحاجة زوينة هي هذه البلاصة هذه اللي تيديروا فيها الاحذية، اعزكم الله، مصوبين من الخشب، شي حاجة اللي هي زوينة. ومن طبيعة الحال هذا ال patio هذا كي كتشوفوا اللي تيدخل الجامع. غير واحد الحاجة مهمة، راه في يوم الجمعة الناس راه ما تتلقاش فين تجلس، تبارك الله بالكمية ديال الناس اللي كتجي تصلي هنايا. كيف صورت لكم المرة اللي فاتت الناس كتصلي في ذاك البلايصه فين كاينين الطبالي، فين غادي ان شاء الله فين غادي نفطروا اليوم. خويا تبارك الله عليك، تحياتي، الله يحفظك اخويا، الله يخطيك، بارك الله فيك. غادي ندخل غادي نوريكم المسجد كيفاش داير من الداخل. الفوق خاوي؟ خاوي ياك. الفوق قسموه في النص، سمعتوا الفوق؟ السيد كاع ما كان كيبان، اسمح لي. الفوقي مقسوم في النص، دايرين واحد ال partie للعيالات وواحد ال partie ديال الرجال. انا غادي نطلعكم دابا تشوفوا، ولكن غادي نوريكم اول حاجة المسجد كيفاش داير من الداخل. الله يحفظك، الله يكبر بك خويا. من طبيعة الحال اليوم بحكم انه كاين افطار جماعي، نعم اسيدي، غادي يكونوا الدكوك ديال اتاي والبرارد وداكشي العظمة. انا سيدي خاوي راه ما فيه والو، ولكن بلاتي غادي يعمر ان شاء الله. اليوم راه spécial اليوم. المسجد هو هذا كي كتشوفوا. يا بسم الله، السلام عليكم. شوفوا تبارك الله على المسجد كيفاش داير، مسجد زوين، مسجد نقي، مسجد top. صراحة انا جيت صراحة الانسان يصلي هنايا ولا اروح، يعني سبحان الله العظيم. الانسان ملي تيدخل المسجد كيحس بواحد الراحة، كيحس بواحد الطمانينة. غادي نحاول انني نطلع للفوقي باش نوريكم الفوقي فين كيصليو الناس. ومن طبيعة الحال كاين الفوقي كاين السفلي، التراويح ونهار الجمعة، يعني ما تلقاوش البلاصة ديالكم. غادي نحاولوا نطلعوا للفوق ونوريكم. من بطبيعة الحال كي كتشوفوا موجدين الزلايف، الحريره كاينه، البيض مسلوق من طبيعة الحال، كي غتشوفوا كلشي ال matériel واجد. وهذه البلاصة اللي ان شاء الله ديما كنصليو فيها اللي هي الفوقي، ومن طبيعة الحال كاين السفلي لتحت. هاد السيد هذا راه من الناس ديال الجمعية اللي كاينين هنايا. اللي بغى يفطر مرحبا به. الله يحفظك، الله يكبر بك. غادي ندير حتى انا، خليو لي شي بليصه هنا نجي نفطر اليوم الشهر كامل. الله يكبر بك، الله يجازيك بخير. الله سبحانه وتعالى اللي غيجازيكم الخير بالله سبحانه وتعالى. الله يكبر بكم والله يحفظكم. اللي بغى يجي يفطر انتم الخير موجود ولله الحمد. الخبز، التمر كي كتشوفوا، حليب، الحمد لله الخير ما خاطيش. OK غادي نهودوا لتحت وغادي نكملوا ان شاء الله التصوير ونشوفوا الاجواء كيفاش غادي تكون اليوم هنا. الاجواء اليوم واعرة، اليوم اجواء خيالية خيالية. اش غديروا تما؟ طرقوا كيسان مزيان مزيان. قولوا لي دابا شكون اللي فيكم صايم شكون اللي ما صايمش؟ انا صايم، انا صايم. خلاص انا صايم. Sí, para YouTube. Tal como vais. Se nota, ¿no? El gorro está bueno, tío, ¿eh? انا صايم. Me lo he comprado 19 euros, original. En serio. Mira, mira, mira. 20 euros y las Jordan 55 euros. Yo estoy vestido de Jordan falsa. ¿De qué es? ¿De Nike? Jordan falsa. ¿De Reebok? Son Nike 34.000. A ver, a ver. 34.000, estas sí son las buenas. 5 euros del Maghreb, ما pisado. فين غتدابا فين غتاكلوا نتوما؟ واش غتاكلوا لداخل؟ مع الماسترا ديالنا، مع الماسترا تاعنا. Mira tiene gorra Gucci. Sí. Gucci Gucci. سيمو تشير. يا الويغوش دويلا. سميت القناة؟ سيمو شير. سيمو شير. دابا فين غتفطروا؟ تفطروا لداخل تفطروا هنا على برا؟ Mais estaba haciendo foto ahí, ¿no? برا ahí, foto, foto. Desde ahí, desde ahí estaba haciendo foto. مشينا حنايا. المهم estaba haciendo foto من هنا. نتلاقاو ان شاء الله لداخل بالي. ديروا like. حيت هنا غادي يكون الناس الضياف Subscribe subscribe subscribe. Agregadme Free Fire. Free Fire. ديرني Free Fire. بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. Agregadme Free Fire, soy bot. رمضان مبارك سعيد، يوم إفطار جماعي سعيد كذلك. رجاء الإخوان اللي وقف يشد المكان ديالو، دعوة لكل الإخوان والأخوات يشدوا الأماكن ديالهم. تحياتي لكم وشكرا. التحقوا هنا. راه يرضي عليك، راه حتى هو عشيري. تفكرني الا كاين شي حليوات، الا كاين شي بحال داكشي ديال العراسات، فهمتيني؟ دير دوره ودور عند خوك. انا عندنا واحد جوج الناس يقولوا واحد الكلمة ديالهم. كي دازت الاجواء عندكم هنايا اللي خيدو؟ قولوا لي. دازت مزيانه الحمد لله. دازت واعرة ياك؟ صراحة نصلي الحمد لله، تنسلم على الجميع. صراحة كلينا وشربنا صلينا والاجواء زوينة، بالرغم انه الحمد لله الاجواء بحال ديال المغرب. وحده من بين الصحفيات اللي معروفين هنايا في المنطقة ديال الميريه، انا غادي انترفيستيها. normalement هي اللي مولفه كتانترفيستي الناس، كتسولهم على احوالهم الشخصية كيف دايرين، المهم بزاف ديال المواضيع، ولكن اليوم جات النوبة انا اللي غادي نسولها. السلام عليكم. يا لاله رشيده، لاباس عليك؟ الله يعطيك العز، كلشي مزيان. هذه لاله رشيده من فاس تي في، بطبيعة الحال هي عندها بطبيعة الحال هي فاسيه وانا فاسي. جينا حضرنا كاملين في هذا، يعني في هذا l'événement. كي جاتك l'événement؟ ما شاء الله. اولا كنحييك الاخ ديالي محمد، اولا كنتشرف بمعرفتك، ما كنتش كنعرفك قبل. بارك الله. اذا كنشكرك نتايا، وكنشكر الشباب اللي كيدخلوا معاه في القناة ديال السي محمد، ما شاء الله عليه. غادي ندخل ان شاء الله وغادي نتعرف عليه اكثر. اذا اولا كنشكروا الجمعية الاخلاص، لقاش ما شاء الله عليهم الاخوان ديالنا في جمعية الاخلاص اللي هما اللي حاولوا ما امكنهم، والشباب ديالنا كذلك اللي هنايا اللي ال volontaires اللي كاينين. l'événement اللي كاين روعه، كان خصكم تعيشوا معنا هذاك الحدث. ما شاء الله عليهم، واحد الاخوة، واحد التاخي، واحد المودة، واحد الرحمة، واحد الحب جمع الجالية المغربية المقيمه هنايا في لخيدو. ان شاء الله غادي نشاركوا الاخ محمد مجموعة ديال الفيديوهات اللي درناها، واحد اللقاء صحفي اللي درناه هنايا مع الاخوان ديالنا جمعية الاخلاص. كذلك غادي نشاركوا الاخ محمد ان شاء الله هنايا السلطات المحلية الاسبانية اللي جات هنايا عندنا هنايا، واللي جات معنا وتقاسمنا معاها كذلك مائدة الافطار. l'événement خصو تعاود، غادي نهضروا مع الاخوان ديالنا جماعة الاخلاص، غيكون اول événement، ما غيكونش اخر événement ان شاء الله، ما يكونش يكون اخر، ماشي اخر افطار ان شاء الله. نتلاقاو في العيد، وان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في مآدب وحده اخرى ان شاء الله. اهم حاجة الشباب ديالنا في الخيدو، الفتيات، الرجال، النساء ديال الخيدو. اولا كنشكركم، ثانيا كنهنئكم على هذا الحب ديالكم للاسلام، والحب ديالكم للرسول صلى الله عليه وسلم، والحب ديالكم ديال الدين ديالنا. شرفتونا حنايا الناس المغاربة. بقاو على هذا النهج، وان شاء الله الله سبحانه وتعالى غادي ييسر لكم اموركم، وكل شيء الى زوال، ما يبقى الا وجه ربك ذي الجلال والاكرام باذن الله. الله يحفظك لنا، بارك الله فيك. الله يعزك، تبارك الله. انا والله انا صراحة تشرفت بالمعرفة ديالها، واحد الانسانة طيبة الله يعمرها سلعه. دوزنا واحد العشية هنايا كما كنقولوا حنايا الناس ديال ال social media top، دوزنا واحد العشية واعرة صراحة، كلينا شربنا جلسنا مع ناس يعني اللي هما تابعين البلدية ديال هنايا ديال اللي خيدو. صلينا والاجواء واعرة الى حد الساعة، واخا راه واحد البوله كتطفى وكتشعل فوق، كتطفى وكتشعل مرة تضوي مرة تطفي. الناس كي كتشوفوا راه مازال الناس هنايا، كي كتشوفوا الناس كلشي مجموع هنايا. شكرا لك. شكرا لك انت كذلك، وان شاء الله نلقاوك ان شاء الله ندير معاك شي نديرو معاك ان شاء الله. او الاخ ديالنا ما عندوش تيك توك، غنحاولوا ما امكن ندخلوا معنا نديروا ديك claro ندير تيك توك باش تيك توك. والمتتبعين ديال الاخ محمد، مع الاخ محمد دائما يكونوا مفاجات، دائما يكونوا ان شاء الله. ان شاء الله يكون شي عمل جديد انا وياك، والله العظيم ضروري، والله العظيم اتفاقية ها هي، والله العظيم. ان شاء الله. هي الله يحفظك، بارك الله فيك. هي يعني ديما هي في هذا المجال هذا يعني ديال ال social media، كتعرف بزاف ديال الحوايج، مشات بزاف ديال les événements ات، يعني استجوات بزاف ديال الناس، وهي كتخدم في فيسبوك، كتخدم في تيك توك من طبيعة الحال. ولكن ان شاء الله قريبا غادي ندير انا وياها شي عمل، نشوفوا ان شاء الله النتيجة غتكون مزيانه باذن الله تعالى. اكيد ان شاء الله. والاخ ديالي محمد كنقول لكم الناس اللي مازال اللي هذا الفيديو هذا وما درتيش abonnement abonna مع السي محمد، علاش؟ لان دائما يكون معنا، لانه دائما يكون معنا الجديد والحصري ان شاء الله بالعالمين، والمعلومات الموثوق منها باذن الله. وسلام الله عليكم سي محمد، شكرا لك جزيلا، ونتلاقاو في فاس. نتلاقاو في فاس وتما غندير لكم واحد الزيارة ان شاء الله بالعالمين. الله يحفظك، الله يحفظك، تبارك الله عليك سي محمد، تبارك الله عليك، بخير الله يعزك والصحة والراحة. واللي ما دخلش عندنا القناة فاس تي في، فاس تي في، الله يجازيكم بخير. ها هي فين هي فاس تي في، زوروها راه عندها معلومات قيمة. الله يعطيكم العز خويا محمد، الله يحفظك، ليك كبر بك. وراه كيكتب له سميت القناة سي مشهر، حتى انا نكتبها غدا تلوحو ان شاء الله. ان ان شاء الله. علاش لا؟ في المونتاج. ديروا like، ديروا like. عندك الطيح، عندك واحد من بين الناس اللي كانوا حاضرين من الجوج ديال العشية الى هذه الساعة هذه اللي رحنا واقفين. خويا محمد، شي كلمة في حق الجمعية ديالكم اللي انتم واقفين عليها. انت قلت بلي راه عندك 11 سنة وانت في الجمعية. ان شاء الله 11 سنة ما غاديش نلخصوها في جوج كلمات، انما دورينا على اليوم. حنا عارفين بلي 11 سنة كانت الخدمة وكان الاعمال ودرتوا بزاف ديال الحوايج باش انكم وصلتوا اليوم انكم درتوا هذا l'événement، درتوا هذا يعني هذا الافطار الجماعي في هذه البلايصه هذه اللي لحد الساعة غتسمح لي لحد الساعة راه مازال ما سالاش هادشي. غادي تشوفوا غير الوليدات الصغار كي غتشوفوا، شوفوا الناس كي مجموعة لحد الساعة، الناس راه مازال واقفة هنايا. من طبيعة علاش كاينين الناس اللي جايين بطبيعة الحال باش انهم يصليو صلاة العشاء وصلاة التراويح. تبارك الله عليك خويا محمد، شي كلمة. اولا كنبغي نشكر الاخ ديالي والصديق ديالي على هذه الاستضافة. جمعية الاخلاص، انا واحد من جمعية الاخلاص، 11 عام ان شاء الله في جمعية الاخلاص. هذه الجمعية هذه قاتلات وناضلات، عندها صيت كبير ان شاء الله والحمد لله في اوروبا كامل. الجمعية ديالنا يعني عندها الامتيازات ديالها بان جمعية منفتحة على الاخر، جمعية ما شاء الله كتخدم الصالح العام. حمله الكوفيد قمنا على احسن مستوى، خدينا جائزة ابيض، يعني احسن جمعية في المنطقة. احنا الجمعية ديالنا الهدف ديالها وهو الشباب والوليدات الصغار، هذا هو الهدف ديال الجمعية ديالنا. وكنحاولوا ما امكن نعتمدوا المقاربة ديالنا هي نقربوا الوليدات من المسجد ونقربوا الوليدات من ما نقوم به نحن يعني الكبار، باش نخليو واحد الخلف اللي هو متشبت بالهوية ديالو والعقيدة ديالو اللي هي الدينية المحضة اللي وصلنا عليها الله عز وجل والرسول صلى الله عليه وسلم. والهدف الاكبر ديالنا وهو نفتحوا على الاخر ونوريوه اشنو هو الدين ديالنا، هذا هو الهدف ديالنا. عمل جبار، عمل كبير كيقيموا به الاخوان، نطلبوا الله سبحانه وتعالى يجعله في ميزان الحسنات ديالنا كاملين ان شاء الله. اللهم امين يا رب العالمين. الله يحفظك، جزاكم الله خير، الله يحفظكم. ان شاء الله الا كان شي événement واحد اخر من طبيعة الحال غادي نكونوا ان شاء الله، غادي يكون ان شاء الله العيد الصغير ان شاء الله يكون معنا الاخ، غادي نقوموا عاوتاني بنفس العملية ان شاء الله قريبا الاسبوع الجاي ان شاء الله. الاسبوع الجاي ان شاء الله حنا مقبلين على ليلة القدر، عاود الطريات عاود بحال هكا، يعني دائما كنحاولوا حنا السباقيين كنوجدوه وكذا وهذه، ولكن الحمد لله اللي كيثلج الصدر هو هذا الحضور وهذا الاقبال وهذا الفرح وهذا السرور اللي كيدخل القلوب مسلمين كاملين هنا في اوروبا. الله يحفظك خويا، الله يخطيك. الواحد اللي ما خدش الكلمة ديالو الى حد الساعة ورحنا تعطلنا، و normalement راه مشغول، عنده الضياف، عنده الناس ديالو اللي جاو لعنده. من طبيعة الحال الرئيس ديال جمعية الاخلاص مدينة اللي خيدو، كلمة في حق الناس اللي كيتبعوا القناة ومن طبيعة الحال في حق الناس اللي حضروا اليوم كاملين هنايا. مرحبا، اولا اشكر السي محمد على التغطية الاعلامية، الله يكبر، شرف كبير انه يحضر معنا، الله يخليك، شرفنا، الله يجازيه بخير على التغطية هذه اللي قام بها. الله يشرف هذا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد. الاخوان كما كتشوف عملنا افطار جماعي هنايا، كان افطار الحمد لله عجيب، افطار جميل، عطى واحد الصدى غزال، خلى يعني الاسبان ما شاء الله كانوا المدعوين اسبان ومغاربه ومسلمين وغير مسلمين، وخلى واحد الجو عائلي، واحد المحبة، واحد الاخوة، واحد الاخاء اللي عشنا هنا في هذه الليلة المباركة هنايا. من بعد الافطار يعني الحمد لله عشنا واحد الجو ما شاء الله، ما نقول، وهذا هو الهدف، اننا نعرفوا على الثقافة ديالنا، على الاسلام ديالنا، على الدين ديالنا، على التقاليد المغربية الاصيلة، على الهوية، على الاصل. الاولاد الحمد لله ناشطين، هذا هو الهدف. انا كذلك ومثال اننا نزرعوا الوطنية في الابناء ديالنا، انهم يعرفوا قيمة رمضان ويعرفوا الدين ديالهم ويعرفوا القيمة ديال الصيام ويعرفوا الافطار الجماعي وهذا الجو العائلي اللي كنعيشوه هنايا في الارض الغربة اللي كنفتقدوه صراحة. هي كاول مرة صراحة، ولكن غتبقى تاريخية باذن الله تعالى. العام اللي جاي ان شاء الله غادي نعملوها افضل وافضل وافضل. والله يجازيكم بخير وشكرا بزاف، ما غادي نطولش سيدي محمد، الله يفتح عليكم، كنشكركم على الحضور ديالكم وكبرتوا بينا، الله يكبر بكم ان شاء الله، الله يجازيكم بخير، الله يفتح عليكم، سعيدة، امين، الله يحفظكم خويا، الله عليك، الله يخطيك. كيف شفتوا الكلمة ديال الرئيس ديال جمعية الاخلاص المسجد ديال اللي خيدو، اش غادي نقول لكم، الاجواء كانت زوينة، الاجواء كانت واعرة، الاجواء كانت top الى حد الساعة اللي كندوي معكم. كتشوفوا الناس تبارك الله كيفاش دايرة، مازال الناس واقفة هنايا، يعني كاين دردشة ما بين الناس هنايا، ما بين الحباب، ما بين الصحاب. من طبيعة الحال مدينة اللي خيدو فيها واحد الكمية ديال الجالية المغربية كثيرة بزاف، وكاملين تجمعوا هنايا من طبيعة الحال باش يشوفوا بعضياتهم، يسلموا على بعضياتهم، ويديروا صله الرحم مع بعضياتهم في هذه الليلة السعيدة. شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم. الفيديو هذه هي النهاية ديالو، نتشوفوا في فيديو جديد عما قريب. ما تنساوش ديروا like، subscribe في القناة. تهلاو في راسكم، وصحة فطوركم، والسلام عليكم.